أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله وكم أهلكنا من القرون أي المكذبة من بعد نوح يخوف كفار مكة، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. قال عبد الله بن أبي أوفى: القرن 120 سنة، فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول قرن، وكان في آخره يزيد بن معاوية. وقيل 100 سنة. وروي عن محمد بن القاسم عن عبد الله بن بسر المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وضع يده على رأسه وقال: سيعيش هذا الغلام قرنا. قال محمد بن القاسم: فما زلنا نعد له حتى تم له 100 سنة ثم مات. قال الكلبي: 80 سنة. وقيل 40 سنة. من كان يريد العاجلة يعني الدنيا أي الدار العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء من البسط والتقتير لمن نريد أن نفعل به ذلك أو إهلاكه، ثم جعلنا له في الآخرة جهنم يصلاها يدخل نارها مذموما مدحورا مطرودا مبعدا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها عمل عملها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا مقبولا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء أي نمد كلا الفريقين، من يريد الدنيا ومن يريد الآخرة، من عطاء ربك أي يرزقهما جميعا ثم يختلف بهما الحال في المآل. وما كان عطاء ربك رزق ربك محظورا ممنوعا عن عباده، فالمراد من العطاء في الدنيا، وإلا فلا حظ للكفار في الآخرة. انظر يا محمد كيف فضلنا بعضهم على بعض في الرزق والعمل الصالح، يعني طالب العاجلة وطالب الآخرة. وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر. الخطاب مع النبي صلى الله عليه وسلم والمراد غيره. وقيل معناه: لا تجعل أيها الإنسان مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا، مذموما من غير حمد، مخذولا من غير نصر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. لما ذكر سبحانه إحقاق قوله على القرى الظالمة استحقاق العذاب والتدمير في قوله في الآية التي سبقت هذه الآية: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا، أتبع ذلك بقوله: وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكم هنا يقول عنها النحاة إنها كم الخبرية،
وكم تأتي خبرية وتأتي استفهامية، ولكن هنا هي خبرية، لأن المقصود منها ومن سياقها التكثير، فإن الله عز وجل يكثر القرون التي أهلكها الله عز وجل بسبب العناد والاستكبار، ويحذر من هذا المآل، يحذر المشركين الذين أرسل فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من أن ينالهم هذا المآل. فهو أسلوب كم هنا الخبرية أسلوب بلاغي دال على التكثير، وهي هذه كم الخبرية أكثر ورودا في القرآن، كقوله تعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وقوله: وكم أرسلنا من نبي في الأولين، هذا للتكثير. وقوله: وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين، إلى غير ذلك من الآيات. أما كم الاستفهامية التي يسأل فيها عن العدد فهي أقل ورودا في القرآن، وقد جاءت في مثل قول الله تعالى: قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. وقوله تعالى: قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. وقوله تعالى: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم. ومما يحصل التنبيه عليه أن كم الخبرية لا يصح أن توضع علامة الاستفهام بعدها بعد الجملة بعد اكتمال الجملة، بل توضع علامة التعجب لأن سياقها تعجبي. وأما الاستفهامية فإنه يوضع بعد اكتمال الجملة بعدها علامة الاستفهام. والقرون في قول الله عز وجل: وكم أهلكنا من القرون، قرون جمع قرن، وهو في الأصل المدة الطويلة من الزمن، وقد اختلف في تقدير مدتها من السنين على أقوال، أصحها أن القرن 100 سنة كما ذكر ذلك الإمام البغوي رحمه الله. وقد جاء في الحديث: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، يعني 100 سنة، ثم الأولى ثم 100 السنة الثانية ثم الثالثة. وقال تعالى: وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرة، قرون كثير متطاولة الله أعلم بها. وتخصيص الأمر بالذين جاءوا من بعد نوح لأن الشرك حصل في قوم نوح ومن بعدهم، فأما ما بين آدم ونوح عليهما السلام فقد كانوا على التوحيد، كما صح ذلك عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على الإسلام. وتدل هذه الآية كما سبق على تهديد المشركين المكذبين للرسول صلى الله عليه وسلم من قومه بأن العذاب واقع عليهم لا محالة إن لم يؤمنوا ويستجيبوا، فليس لهم براءة من الله أن لا يقع عليهم العذاب، كما قال تعالى في آخر سورة القمر لما ذكر مصارع السابقين من الأمم المكذبين لرسلهم، قال جل وعلا: أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. وقد سبق معنا مرارا
تنبيه إلى أن الله عز وجل قد جعل العذاب الذي يتوعد الله به الكافرين المكذبين للرسل من لدن نوح عليه السلام إلى موسى، يوقع الله عز وجل عليهم العذاب من عنده. لكن من بعد موسى جعل العذاب على أيدي المؤمنين، فشرع الجهاد ليهود قوم موسى وللنصارى ولأمة محمد صلى الله عليه وسلم. أما ما قبل ذلك فلم يكن ذلك. ولذلك قال الله عز وجل: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. وقال اليهود لما أمرهم نبيهم موسى عليه السلام، كما مر معنا في أول هذه السورة، سورة الإسراء، في ذكر بني إسرائيل، وهذه السورة تسمى سورة بني إسرائيل. قالوا: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون، يعني أنهم قد أمروا بالقتال فلم يقاتلوا. وهذا يدل عليه قوله تعالى في سورة القصص: ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وقال تعالى في شأن المؤمنين: قل هل تربصون بنا. يأمر الله سبحانه المؤمنين أن يقولوا للكافرين والمنافقين: قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين. ما هما الحسنيان؟ النصر والشهادة. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. فبين الله عز وجل أن العذاب قد يقع بأيدي المؤمنين، وهكذا جرت سنته سبحانه أن يعذب الكافرين بالمؤمنين عذابا أليما في الجهاد في سبيل الله عز وجل. ولذلك ينال الكافرين من المؤمنين في الجهاد الشيء الفظيع من العذاب على أيدي المؤمنين. وفي قوله جل وعلا: سيهزم الجمع ويولون الدبر، إشارة إلى ذلك، فإن الآية مكية كما هو معلوم. سورة القمر سورة مكية، وأشارت إلى تهديد المشركين بعذاب كعذاب من سبقهم. فإن الله عز وجل ذكر في سورة القمر، ذكر نوحا وذكر لوطا وذكر ثمود وذكر موسى، ثم قال: أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر. ففي ذلك إشارة إلى تهديد المشركين بعذاب كعذاب من سبقهم. ثم أشارت إلى الهزيمة التي ستقع بهم بعد ذلك في تلك المواجهة المرتقبة التي لم تقع عند نزول هذه الآية. مواجهة ستكون، هذه المواجهة سيقع عليهم العذاب بها بأيدي عباد الله المؤمنين من الصحابة رضي الله عنهم، كما حصل في غزوة بدر، في غزوات الرسول جميعها، وفي غزوات المسلمين، وفي جهاد المسلمين، يعذب الله الكافرين على أيدي المؤمنين. قال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله عند تفسير قوله تعالى: أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر، قال رحمه الله: أكفاركم أي أيها المشركون من كفار قريش. الخطاب أكفاركم يعني كفار المشركين من قريش، خير من أولئكم من السابقين، يعني من الذين تقدم ذكرهم
ممن أهلكوا بسبب تكذيبهم الرسل وكفرهم بالكتب. أأنتم خير أم أولئك أم لكم براءة في الزبر، أي أم معكم من الله براءة أن الله لا ينال أم معكم من الله براءة ألا ينالكم عذاب ولا نكال. ثم قال مخبرا عنهم أم يقولون نحن جميع منتصر، أي يعتقدون أنهم مناصرون بعضهم بعضا، وأن جمعهم يغني عنهم شيئا، وأن جمعهم يغني عنهم ممن أرادهم بسوء شيئا. قال تعالى سيهزم الجمع ويولون الدبر، أي سيتفرق شملهم ويغلبون. قال الإمام البخاري رحمه الله صحيح حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد قال حدثنا محمد عن عفان بن مسلم عن وهيب عن خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وهو في قبة له يوم بدر أنشدك عهدك ووعدك اللهم إن شئت لم تعبد بعد اليوم أبدا. فأخذ أبو بكر رضي الله عنه بيده وقال حسبك يا رسول الله ما ألححت على ربك، فخرج وهو يثب في الدرع. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يثب في الدرع وهو يقول سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر، بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. وكذا رواه البخاري وروى البخاري أيضا والنسائي في غير موضع من حديث خالد وهو الحذاء بهذا الحديث. وقال ابن أبي حاتم حدثنا أبي قال حدثنا أبو الربيع الزهراني قال حدثنا حماد عن أيوب عن عكرمة قال لما نزلت سيهزم الجمع ويولون الدبر قال عمر رضي الله عنه أي جمع يهزم وأي جمع يغلب؟ قال عمر رضي الله عنه فلما كان يوم بدر رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يثب في الدرع وهو يقول سيهزم الجمع ويولون الدبر، فعرفت تأويلها يومئذ. فانظر سبحان الله كيف أن الله توعدهم بهذا العذاب الذي سيكون بيوم بدر، عذاب بأيدي المؤمنين، كما عذب السابقين من قوم نوح وقوم صالح وقوم لوط وقوم بعذاب اجتثهم وأهلكهم وأباد خضراءهم، إما بالصيحة وإما بالغرق وإما بالخسف. كل هذا قد ذكره الله عز وجل بعذاب من العذاب الذي أصاب الأمم السابقة. أما المشركون من هؤلاء فإن الله توعدهم بالعذاب الذي يجري على أيدي المؤمنين. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر. وقال البخاري أيضا حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني يوسف ابن ماهك قال إني عند عائشة رضي الله أم المؤمنين رضي الله عنها قالت فنزل على النبي صلى الله عليه وسلم بمكة وأنا جارية ألعب بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. يعني أن هذه الآية توعد الله بها الكافرين في مكة، ثم حصل ذلك في المدينة وفي قتال المؤمنين الصحابة رضي الله عنهم وقتال النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة معه المشركين في غزوة بدر وفي الغزوات بعدها. والمقصود أن هذه الآية وهي قوله تعالى وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا، ساقها الله على سبيل الوعيد والتهديد للمشركين من قريش على أنه سينالهم
كما نال غيرهم من المكذبين الرسل، والله أعلم. وقوله تعالى: وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا، إقبال على خطاب النبي صلى الله عليه وسلم. بربك الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم، وتطمين له أن الله كافيه وناصره، كما قال تعالى: سيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وقال تعالى: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. وقال تعالى: وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وقوله تعالى: أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد، إلى غير ذلك من الآيات في بيان كفاية الله لرسوله صلى الله عليه وسلم ورعايته له وعنايته به. ثم أخبر الله سبحانه أنه الخبير بذنوب عباده، العالم بها سبحانه، وأنه الخبير العالم متى يستحقون العذاب فيوقعه بهم، كما قال تعالى في آية مشابهة: وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. ثم قال تعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. يبين الله تعالى في هذه الآية الكريمة أن الدنيا دار عاجلة سريعا ما تنقضي وتضمحل وتذهب، كما قال تعالى في وصفها في آيات كثيرة متشابهة: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. هكذا يصف الله عز وجل الدنيا بهذه الأمثال العجيبة الدقيقة التي نراها نحن في حياتنا. ينزل المطر فتنبت الأرض وتزهو وتصبح مخضرة جميلة، ثم ما تلبث قليلا حتى تصفر، تلبث قليلا حتى تيبس وتذروها الرياح تصبح هشيما، فتذهب تلك النظرة الجميلة سريعا إلى نظرة مختلفة تماما عن الأولى. هذا مثل الدنيا الذي كثيرا ما يضربه الله عز وجل في كتابه حتى نعتبر ونأخذ بالأمثال، وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. وتأمل قول الله عز وجل في آية الكهف: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض، اختلط به نبات الأرض، بعدين فأصبح هشيما تذروه الرياح. قبل الهشيم يخضر لكن الله عز وجل ضرب عن ذكره صفحا لسرعته وانقضائه، فلم يذكر مباشرة، ذكر فأصبح هشيما تذروه الرياح. ومثل هذه الآية قول الله عز وجل في خلق الإنسان: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه
خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون. على طول مباشر، ثم إنكم بعد ذلك لميتون. فما أسرع حياة الإنسان في الدنيا، تذهب سريعا. فوصف الله تعالى للدنيا بالعاجلة في هذه الآية وفي آيات أخر كقوله تعالى: كلا بل تحبون العاجلة تذرون الآخرة، وقوله: إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. وصف له مدلوله من ضلال من اختارها على الباقية، فاختار ما يفنى على ما يبقى، كما قال تعالى مبينا ضلال الكافرين الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة، فقال تعالى: أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. كما أخبر سبحانه أن الحياة الحقيقية تامة هي في الدار الآخرة، فقال تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وفي هذه الآية قال: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. في هذه الآية أن الله قد يعطي الدنيا من قصر همه عليها فلم يرد غيرها، مع استحقار شأنه واستهجان رأيه واختياره، حتى لقد أمر الله جل وعلا نبيه صلى الله عليه وسلم بالإعراض عن من كان هذا شأنه ومن كان هذا ما بلغه علمه، فقال تعالى: فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم. هذا منتهى علمهم. بئس العلم هذا الذي ينتهي إلى الدنيا. ولذلك العلم الحقيقي هو علم الشريعة وليس علم الدنيوي هذا التجريبي، وإن أعجب به المعجبون وإن استدلوا بالآيات التي في العلم الشرعي على الآيات في العلم التجريبي الدنيوي. قد قال الله عز وجل في شأن الكافرين: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. فالعلم الحقيقي هو العلم المقرب إلى الله عز وجل، ولذلك استهجن الله عز وجل واستحقر هذا العلم الذي بلغه هؤلاء، فقال: فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. وقال في شأن الكافرين: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا، يعملون شيء يسير ظاهر من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. فهؤلاء الكفار اليوم كل علومهم هذه يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. فالدنيا عند الله حقيرة، لذا يعطيها الله جل وعلا من يحب ومن لا يحب، لكن الآخرة لا يعطيها الله سبحانه إلا من يحب، كما جاء في الحديث عند أحمد وغيره: إن الله قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم، وإن الله عز وجل يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب، ولا يعطي الدين إلا لمن أحب، فمن أعطاه الدين فقد أحبه الله. والذي نفسي بيده لا يسلم عبد حتى يسلم قلبه ولسانه، ولا يؤمن حتى يأمن جاره بوائقه. قالوا: وما بوائقه يا رسول الله؟ قال: غشمه وظلمه. ولا يكسب عبد مالا من حرام فينفق منه فيبارك له فيه، ولا يتصدق به فيقبل منه، ولا يتركه خلف ظهره إلا كان زاده إلى النار، نسأل الله العافية.
وإن الله عز وجل لا يمحو السيئة بالسيء ولكن يمحو السيئة بالحسن. وحقارة الكافر عند الله أعظم من حقارة الدنيا، لذا قال صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. فحقر الله شأن الدنيا وطالبها الذي قصر رغبته عليها، مهما حصل على شيء منها ومن زينتها فما ينتظره في الآخرة من العذاب المهين سينسيه كل ما تنعم به في تلك العاجلة التي يبلغ بالكافر أن يقسم بالأيمان المؤكدة المغلظة حينما تقوم الساعة أنه لم يلبث فيها إلا ساعة، كما قال تعالى: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان: لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. وكما قال تعالى: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. وقد جاء في الحديث صحيح أن الكافر المنعم في الدنيا أشد من نعم من الكفار في الدنيا، إذا غمس في النار غمسة أنسته هذه الغمسة كلما مر به من نعيم. كما جاء في مسلم وغيره عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة فيصبغ في النار صبغة ثم يقال: يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول: لا والله يا ربي. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له: يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا ربي ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. وليس كل من قصر همه ورغبته وغايته في الدنيا ينالها، فالله عز وجل قال: عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. ففي ذلك قيدان فيما يمنحه الله من الدنيا وفي الممنوح له. فبسط الله الدنيا للناس بقدر، كما قال تعالى: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. فتأمل قوله جل وعلا: ينزل بقدر ما يشاء، فإن في ذلك سرا عظيما. وقد جاء في الصحيح أن يد الله سبحانه ملأى لا تغيضها النفقة سحاء الليل والنهار. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم يغض ما في يده سبحانه، لكنه ينزل بقدر لحكمة عظيمة، لحكمة بالغة. فدلت هذه الآية على أن من قصر همه وغايته على الدنيا فإن الله يعجل لمن اقتضت حكمته البالغة أن يعجل له بما شاء سبحانه، لكن مصيره بعد ذلك أسوأ مصير. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا، كما قال تعالى في آية مشابهة من سورة هود: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. وهذه الآية وإن كانت مشابهة للآية التي نحن بصددها إلا أن ثمة اختلاف
وهو أن آية هود في جزاء الأعمال الحسنة التي يعملها الكافر أو المنافق، وقصده بذلك العمل الدنيا لا الآخرة، فإن الله عز وجل يعطيه ولا يبخسه حقه شيئا. يعني لو يتصدق الكافر بصدقة فإن الله يعطيه في الدنيا عليها، لكن لا يعطيه في الآخرة شيء. وقد جاء عن مجاهد أن هذه الآية أي آية نزلت في أهل الرياء، أي آية هود: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. وقوله تعالى: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا، هذا تفخيم وتعظيم وثناء على من رغب فيما عند الله عز وجل. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها، يعني سعى واجتهد في طاعة مولاه رغبة بموعود الله. وقوله سعيها يدل على أن للآخرة سعيا مخصوصا، وهذا السعي إنما يؤخذ من الرسل بمتابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. لذلك قال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله عند تفسير هذه الآية: وسعى لها سعيها، أي طلب ذلك من طريقه وهو متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. فالذي يبتدع في الدين لم يسعى للآخرة سعيها. ولذلك ثم قال ختم الآية بقوله: فأولئك كان سعيهم مشكورا. فأولئك كان سعيهم مشكورا. يا لله، كم في هذه الآية وكم تفيض هذه الآية على قلب المؤمن من السرور والحبور. وقد جاءت آية مشابهة لها في سورة إيش؟ في سورة هل أتى، بقوله تعالى لما ذكر المؤمنين: فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. ثم قال بعدها: إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. فانظروا كيف أن الله عز وجل يفيض على عباده هذه الجزاء العظيم الحسن بهذه الأوصاف من أوصاف الجنة، ثم يبين أن الله عز وجل يقول لهم شاكرا لسعيهم: إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. وفي هذه الآية يقول سبحانه: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. فنسأل الله أن يوفقنا لسعي الآخرة وأن يعيننا على ذلك وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته وأن يوفقنا لتدبر كتابه والعمل به. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.